Welcome to English in Brief Learning English tutorial channel. Today we are going to have a new video that helps you to learn English easily. أهلا بيكم في قناة English in Brief. النهاردة معادنا مع tutorial جديد أو مع فيديو تعليمي جديد هيساعدنا إن احنا نتعلم اللغة الإنجليزية بطريقة بسيطة وسهلة. فيديو النهاردة عن justice، تمام، عن مفهوم الجاستس و it's a story، عبارة عن قصة. القصة دي بتعلمنا حاجات كتير قوي في اللغة الإنجليزية بس بطريقة سهلة وبسيطة. تمام. طيب here التايتل بتاع الباسج زي ما تعودنا كل مرة احنا معانا باسج جديدة أو قطعة جديدة. القطعة ديت عنوانها هو كالتالي: Justice was done. تكلم عن العدالة زي ما احنا شايفين هنا في البيكتشر. عندنا هنا في judge يعني قاضي، والjustice يعني العدالة. طبعا أكيد إن الجادج أو القاضي من مهامه الأساسية إن هو يساعد في تحقيق العدالة أو justice. تمام؟ طيب خلينا نبدأ كده الفيديو على طول من غير ما نضيع وقتنا. Justice was done. The word justice is usually associated with courts of law. كلمة العدالة دايما أو غالبا بتكون مرتبطة بالمحاكم. courts of law معناها محاكم. We might say that justice has been done when a man's innocence or guilt has been proved beyond doubt. احنا ممكن نقول أن العدالة justice العدالة has been done تم تنفيذها when عندما when هنا بمعنى عندما a man's innocence براءة الرجل أو الإنسان. هنا مش مقصود بها man يعني ميل، يعني مقصود بها الإنسان عموما، قد يكون مقصود الإنسان عموما. innocence or guilt. innocence يعني براءة or guilt الذنب إن هو يطلع إن هو يبقى مذنب يعني. has been proved تم إثباتها beyond doubt بدون شك. خلاص بقت clear، يعني بقى الموضوع واضح هل هو فعلا guilty 100% ولا هو innocent بريء 100%. Justice is part of the complex machinery of the law. العدالة هي جزء من الماكينة المعقدة of the law. حد يقولي طب ما كلمة complex بمعنى برضو بتنفع بمعنى زي عقدة نفسية. أيوة ده حقيقي، بس هي هنا جاية adjective بتوصف الماشينري ديت، بتوصف الماكينة ديت. تمام، فهي complex هنا معناها معقدة. machinery اللي هي الماكينة of the law للقانون. Those who seek it undertake an arduous journey and can never be sure that they will find it. هؤلاء الذين يحاولون الحصول عليه أو بيسعوا للحصول على العدالة. undertake an arduous journey. arduous journey معناها رحلة شاقة طويلة. طبعا journey كلنا عارفين هي الرحلة الطويلة. في طبعا كلمات تانية في اللغة الإنجليزية بمعنى رحلات قصيرة أو رحلات من نوع آخر، وده هنبقى نتناولها في مرة تانية لوحدها. An arduous journey رحلة شاقة and can never be sure that they will find it ولا نكون متأكدين إن هما هيحصلوا عليها في الآخر. Judges, however wise or eminent, are human and can make mistakes. طبعا القضاة however مهما كانوا بلغوا من الحكمة أو يعني الأهمية في عملهم، هم في الآخر برضو إنسان أو الإنسان ممكن يعمل خطأ.
There are rare instances when justice almost ceases to be an abstract conception. في بعض اللحظات يعني النادرة rare يعني نادرة instances الأوقات أو اللحظات when justice لما بتكون العدالة almost ceases to be an abstract conception اللي بيكون تتوقف فيها العدالة عن كونها abstract conception يعني مفهوم معنوي يعني شيء لا نراه ندركه ولا نراه تمام reward or punishment are meted out quite independent of human interference. Reward الثواب or punishment العقاب are meted out يتم تنفيذهم quite independent بطريقة مستقلة شوية عن human interference عن تدخل الإنسان. طب الكلام ده معناه إيه؟ معناها إن ده reference للعدالة السماوية التي أحيانا بتحصل بدون تدخل الإنسان قد يكون مش هو اللي بينفذ العدالة هنا دلوقتي اللي بينفذ العدالة هي دي عدالة سماوية. هنقول معناها دي اسمها ايه العدالة السماوية هقول لحضراتكم عليها كمان شوية. At such times justice acts like a living force. في هذه الأوقات اللي احنا قلنا عليها اللي بيكون فيها العدالة تنفذ ولكن مش بإيد البشر justice acts like a living force. العدالة تتصرف كأنها قوة يعني حية. When we use a phrase like it serves him right ودي phrase مشهورة جدا في اللغة الإنجليزية معناها إن الشخص ده يستاهل اللي جراله أو هو يستحق اللي جراله تمام. It serves him right ده برضو يعتبر idiom في اللغة الإنجليزية معناها إن هو يستاهل اللي حصل له. We're in part admitting that a certain set of circumstances has enabled justice to act of its own accord. فيها إحنا admitting that بنعترف إن a certain set of circumstances بعض الظروف اللي بتحصل has enabled justice خلت العدالة قادرة إن هي تتصرف بنفسها. when a thief الموقف اللي جاي ده هيشرح بالظبط الموضوع الكلام اللي اتقال قبل كده كله. when a thief was caught on the premises of a large fair store one morning, the shop assistants must have found it impossible to resist the temptation to say it serves him right. لما يتم القبض على ثيف حرامي أو لص في محيط مبنى محل أو متجر لبيع الفرار اللي هو الفرار بالإنجليش اللي هو الفرار اللي احنا بنقول عليه فرار أو اللي هو الحاجات الفرو يعني ملابس الفرو تمام. في يوم ما البياعين اللي في المحل في الآخر هيقولوا ايه هيقولوا ان it serves him right هو يستاهل اللي جراله او هو تم تحقيق العدالة كده يعني فيه. temptation هنا معناها الإغواء. The shop was an old-fashioned one with many large disused fireplaces and tall narrow chimneys. المحل كان من الستايل القديم شوية وكان فيه اللي هي دفايات كبيرة تمام disused غير مستخدمة. وطبعا الدفاية بيكون لها حاجة اسمها chimney الدفايات القديمة بتاعت زمان اللي هي بتبقى مبنية جوه الحائط ديت بيكون لها حاجة اسمها chimney يعني مدخنة. المدخنة ديت المداخن ديت كانت tall and narrow طويلة وضيقة. كانوا دايما بيعملوها narrow عشان thieves موضوع السرقات
ممكن لص يدخل منها عشان يحاول يسرق المكان. يعني ده شيء معروف جدا في الانجليش culture. Towards midday, a girl heard a muffled cry coming from behind one of the walls. عند منتصف اليوم كده بنت في المحل سمعت صوت muffled cry، يعني صرخة مكتومة، يعني ما صوتها مش واضح قوي. coming from behind one of the walls، جاية من وراء إحدى الجدران. As the cry was repeated several times, she ran to tell the manager, who promptly rang up the fire brigade. لما الصرخة دي تكررت كذا مرة أو several times يعني مرات عديدة أو مرات عدة، she ran to، هي جرت عشان تخبر the manager يعني مدير، who promptly rang up the fire brigade، اللي هو فورا اتصل على fire brigade اللي هي المطافي، الدفاع المدني. The cry had certainly come from one of the chimneys. أكيد الصرخة بكل تأكيد كانت جاية من إحدى المداخل. But as there were so many of them، ولكن مع إن كان هناك كثير جدا منهم، كثير من المداخل، the firemen could not be certain which one it was. ما كان الرجال المطافئ الأبطال بتوعنا طبعا ما كانوش متأكدين الصرخة دي جاية من أنهي مدخنة فيهم بالظبط. They located the right chimney، هم حددوا موقع المدخنة الصحيحة by tapping at the walls and listening for the man's cries. كانوا بيخبطوا على الchimneys كل واحدة ويشوفوا الصوت بتاعها. الصوت بتاع الوال أو صوت الجدار بيختلف طبعا من لما يكون وراء هواء أو من وراء جسم يعني، تمام. فقدروا يحددوا مكان الشمني أو المدخنة اللي فيها الثيف أو اللص ده كان محبوس يعني. and listening for the man's cries، كانوا بيسمعوا صوت الرجل دوت أو الكرايز بتاعته، الصراخات بتاعته أو أنيمته من خلف الجدران ديت. After chipping through a wall which was 18 inches thick, they found that a man had been trapped in the chimney. بعد ما قاموا بتكسير جزء من الحائط وكان سمكه 18 بوصة، وجدوا أن الرجل كان عالقا في المدخنة as in the picture، زي ما هو في الصورة كده. As it was extremely narrow, the man was unable to move. لأن المدخنة كانت ضيقة للغاية، فكان الرجل غير قادر إنه يتحرك بداخلها. But the firemen were eventually able to free him. ولكن رجال المطافي أو الإطفاء كانوا قادرين في النهاية إن هم يحرروه by cutting a huge hole in the wall، بعد ما قاموا بقطع جزء كبير من الحائط. The sorry looking blackened figure، blackened figure مقصود بها thief، figure مقصود بها الإنسان يعني عموما، بس لما يكون مش واضح قوي يعني للآخرين، يعني شكله مش واضح جدا للآخرين بسبب إن عليه طبعا ash والحاجات اللي بتبقى inside the chimney soothe كده. طبعا sorry looking يبدو عليه الأسف أو الحزن، يعني لص واتقبض عليه فأكيد هيبقى حزين يعني. That emerged at once admitted that he had tried to break into the shop during the night but had got stuck in the chimney. اعترف على طول فورا أنه كان بيحاول إن هو يقتحم المحل. طبعا break into ده phrasal verb معناها يقتحم من أجل السرقة. break into a house، break into a shop معناها حد اقتحم مكان من أجل السرقة أو اقتحم. عموما هي تعتبر جريمة، دخول بدون إذن. during the night
but had got stuck in the chimney. ولكنه اتحشر يعني أو أصبح غير قادر إن هو يتحرك داخل التشيمني المدخنة. He had been there for nearly 10 hours. فضل محبوس فيها حوالي 10 hours 10 ساعات. فلكم أن تتخيلوا العذاب اللي تعذبه بسبب إن هو كان بيحاول يسرق. Justice had been done even before the man was handed over to the police. العدالة تحققت حتى قبل إن هو يتم تسليمه للشرطة. يعني ديت بالظبط كده يتقال عليها poetic justice، العدالة السماوية. تمام. ففي الحالة ديت نوع العدالة ده بنسميه poetic justice. poetic justice يعني العدالة السماوية، وهي مقصود بيها إن العدالة تحققت، بس هنا مش بإيد بشرية بقى، هنا بإيد ربنا سبحانه وتعالى هو اللي حقق العدالة. poetic justice. تمام. طيب الإيديوم بتاع النهاردة إيه؟ what does the idiom it serves him right mean؟ معناها إيه بقى؟ If you say it serves someone right، لما نقول إن الحد ده يعني بالإنجليش نقول عليه it serves him right when something unpleasant happens to them، لما شيء سيء يحدث ليهم كعقاب، you mean that it is their own fault، خطأهم وهو السبب، and you have no sympathy for them، وإحنا مش بنتعاطف معاهم على الشيء السيء اللي حصل لهم لأن هم يستحقوا اللي جرالهم. تمام. طيب. Now let's guess the meaning of your exams. معانا 2 exercise زي احنا متعودين للفوكابلري. هقراهم مع حضراتكم. Match the words with the definitions. Arduous. احنا قلنا طبعا arduous معناها شاق، يعني حاجة فيها تعب ومجهود كبير. Eminent يعني حاجة بارزة أو مهمة. Meet معناها ينفذ عقاب. Interference معناها تدخل. Guilt معناها ذنب. طيب دي definitions أو التعريفات. تمام. Letter A. The fact that somebody has done something illegal. لما حد بيقوم بعمل شيء غير قانوني. illegal معناها غير قانوني. Letter B. The act of getting involved in and trying to influence a situation that should not really involve you in a way that annoys other people. لما بيكون في تداخل ومحاولة التأثير على الموقف that should not involve you، اللي احنا المفروض احنا ما نتدخلش فيها in a way that annoys other people، لما بطريقة بتزعج الآخرين، تدخل يعني. Letter C. famous and respected يعني مهم أو بارز أو شخص مهم، احنا وصفنا بيها كلمة judge. Letter D. to give somebody a punishment يعطي أحد أو شخص ما عقاب. Letter E. involving a lot of effort and energy يشمل مجهود كبير وطاقة كبيرة. اوكي. طيب exercise اللي بعده هسيب لحضراتكم طبعا زي ما احنا متعودين the model answer at the end of the video. في آخر الفيديو هكون سايبة لحضراتكم الموديل انسر أو الإجابة النموذجية للأسئلة كلها عشان تتأكدوا إن الإجابات صحيحة. ممكن تعملوا باوز وتحلوا الإكسرسايز في بيبر كده على ورقة وتتأكدوا في الآخر إن الإجابات صحيحة. Number 1 disused. disused يعني غير مستخدمة. Number 2 muffled. muffled يعني صوت منخفض لأن في حاجة منع الصوت ده إن هو يصل. Number 3 accurate. Number 4 premises. premises مقصود بيها المكان أو المبنى. Number 5 chipping معناها
يقطع أو يكسر. تمام. letter A to damage something by breaking a small piece of it. تحط شيء بإن أنت تكسر منه جزء صغير. letter B a formal agreement between two organizations countries. هي زي اتفاق أو معاهدة أو اتفاقية يعني. letter C the building and land near to it that a business owns or uses. المبنى أو الأرض المحيطة به اللي بيستخدم في business، في عمل يعني. letter D not heard clearly غير مسموع بوضوح because something is in the way that stops the sound from traveling easily. إن في شيء بيعوق وصول الصوت بسهولة. letter E no longer used لم يعد مستخدما بعد. ودلوقتي هنحل أسئلة reading comprehension مع بعض. تمام. number 1 what is the word justice usually associated with؟ كلمة justice العدالة دائما مرتبطة بإيه؟ ممكن حضراتكم تاخدوا دقيقة كده مثلا باز، توقفوا الفيديو وترجعوا للتكست وتحاولوا ان انتوا تلاقوا الإجابات، تحصلوا على الإجابات. طيب هنا كده سؤال سهل جدا. عندنا طبعا justice اهي في أول 2 lines. The word justice is usually associated with courts of law. يبقى دايما كلمة justice العدالة مرتبطة بكلمة courts of law معناها المحاكم. تمام. That's the answer. طيب number 2 why can those who seek justice never be sure that they will find it؟ لماذا لا يكون هؤلاء اللي يحاولوا الحصول على العدالة غير متأكدين أنهم سيحصلوا عليها أو سيجدوها يعني؟ نرجع تاني للباسج نشوف. طيب أوكي، هنا قال those who seek it هؤلاء الذين يسعوا للحصول عليها undertake an arduous journey. بيعملوا ايه؟ بيمروا برحلة شاقة and can never be sure that they will find it. ولا يمكن أن يكونوا متأكدين أنهم سيحصلوا عليها. لماذا بقى؟ إن judges however wise or eminent are human and can make mistakes. أحيانا ممكن لأن أولا وأخيرا القضاء بشر، والبشر ممكن هو يعني يخطئ أو شيء زي عن غير عمد طبعا. Okay. Question number 3 when does justice seem to act like a living force؟ متى تتصرف العدالة وكأنها قوة يعني حية أو قوة، كأنها قوة لها حياة يعني. تمام. هنا كده نشوف part ده هنا بيقول ايه. At such times justice. اوكي طبعا هنا مش الإجابة مش في ال2 lines دول. هنا قال there are rare instances في لحظات نادرة when justice almost ceases to be an abstract conception. تكون فيها العدالة غير مرئية. Reward or punishment are meted out quite independent of the human interference. هي دي الانسر، ان الثواب او العقاب يتم تنفيذهم بطريقة مستقلة عن تدخل البشر، بدون تدخل البشر يعني. تمام، قوة أعلى من البشر. وبعد ما انتهينا من إجابة الأسئلة مع بعض، أتمنى يكون الفيديو عجب حضراتكم، وأظن بقى يعني لو الفيديو عجبكم وشفتوه للآخر يا ريت تدعموا القناة بلايك وسبسكرايب وشير مع أصحابكم عشان الكل يستفيد من الفيديو. وشكرا لكم.